السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ أبو عمر الباحث أصدر فيديو يتحداني وبعض الأفاضل في أمر إصدار فيديو قصير في دلائل النبوة، وأنا بدوري أمر هذا التحدي إلى الدكتور محمد العوضي والشيخ أحمد السيد. ودلائل النبوة أنا لي فيه كتاب من مئات الصفحات يتعرض إلى دلائل كثيرة جدا على نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، لكن الكتاب رغم أنه من 100 صفحات فهو مختصر جدا جدا جدا، كل فصل أو يعني يمكن أن تكتب فيه مجلد أو مجلدات، لكن سأحاول أن أختصر الموضوع في دقائق قليلة فآتي بمثال واحد. لكن قبل هذا المثال أذكر مسألة مهمة جدا، وهي أن الإعجاز القرآني أولا بالإعجاز البلاغي أو البياني، ثم بالإخبار عن أخبار أهل الكتاب ما جاء في قصص الأنبياء وغير ذلك من المسائل التي لا يعرفها إلا الأحبار والرهبان. هذه المسألة كانت واضحة جدا في دلالتها على ربانية القرآن عند أهل مكة، لأنهم يعرفون أن هذا رجل أمي لا خالط يهود ولا نصارى، وأنه أيضا كان يعيش في مكة. مكة ليس فيها جو علمي جو ديني يتعلق بالأخبار الأمم الأخرى، بالإضافة إلى أن الكتاب المقدس لم يكن معربا، بالإضافة إلى أن ما في القرآن بعض تفاصيله موجود في التلمود وموجود في أصفار مختلفة كثيرة جدا، من المحال أن يجمعها إنسان مثقف أو حتى عالم في الزمن القديم، فكيف برجل أمي؟ إذن القرآن جاء فقال دليل ربانية موافقة ما عند أهل الكتاب. جميل جدا، لكن القرآن أيضا فيه مواضع خالف فيها الكتاب المقدس، وهذا أمر مشكل جدا، لأنك أنت عندما تأتي في بيئة المصدر الوحيد لأخبار أهل الكتاب هي كتب أهل الكتاب، فتأتي فتخالفهم، أنت في الحقيقة تشكك في أنك تعرف خبرهم. أنت تقول أنا عندي هذه أخباره لا يعرف إلا أهل الكتاب، فهذا دليل على ربانية القرآن. ثم تأتي في بعض التفاصيل فتكون هذه التفاصيل مخالفة أهل الكتاب، فيبدو أن هذا الرجل الذي يقول هذا الكلام، هذا سيقوله المخالف، لا يعرف في الحقيقة الكتاب المقدس. لكن عندما تتأمل في التفاصيل تكتشف في مرات كثيرة جدا أن هذه التفاصيل في الحقيقة عندما يخالف القرآن الكتاب المقدس يكون القرآن يؤكد ربانيته. لاحظوا أنه في زمن منذ قرون كان علماء التفسير دائما يحاولون إثبات أن القرآن لا يخالف الكتاب المقدس، ومنتشر جدا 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 في هذا الأمر. يعني عندما يقول القرآن وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة، القرآن يصرح أن والد إبراهيم اسمه آزر. كثير من المفسرين قالوا لا، في الحقيقة ليس آزر هو ليس بوالد إبراهيم، وإنما هو عم إبراهيم أو قريب إبراهيم. دخلوا في مماحكات كثيرة جدا رغم صراحة القرآن. لماذا؟ لأن التوراة تقول إن والد إبراهيم اسمه تارح، فكانت هناك هيمنة لهذه الثقافة. فأن تأتي وتخالف واحد القليل لا تمررها هكذا سهلة. عندما تأتي فتخالف الكتاب المقدس الأمر مشكل جدا، لأنه كانت عنده هيبة. دعك من زماننا الآن سقط هذه الهيبة، في الزمن القديم كان هو المصدر الوحيد للمعرفة الثقافات القديمة. جاء القرآن فذكر قصة موسى عليه السلام وفرعون. هذه القصة تكررت في القرآن مرات كثيرة جدا، وطابق القرآن الكتاب المقدس في تفاصيل كثيرة جدا في هذه القصة، لكنه جاء إلى مسألة عجيبة جدا فخالف فيها الكتاب المقدس، أو أضاف معلومة لا توجد في الكتاب المقدس. هذه المعلومة تقول إن فرعون كان يدعي الألوهية. فرعون كان يدعي الألوهية. في التوراة فرعون مذكور بكل نقيص، مجرم جبار طاغية قاسي القلب، لكن لا تذكر له ألوهية. طيب يعني احنا لو انسلخنا، قلت في بداية كتاب برهين النبوة، قلت حتى نفهم إعجاز القرآن ودلائل نبوة محمد صلى الله عليه وسلم لابد أن ننسلخ من ثقافتنا والمعلومات السهلة في الكمبيوتر وفي كل شيء قريب والمكتبات. لا، نعيش في الزمن القديم. إذن جاء القرآن فقال هذه المطابقة دليل ربانيتي، ثم جاء إلى تفصيل زائد. يعني لو حسبناها بمنطقنا البشري الضعيف يعني نقول زائد. لماذا يقحم القرآن يقول إن فرعون ادعى الألوهية؟ طيب هنا سيشككنا أن محمد صلى الله عليه وسلم هذا كان يعرف ما عند أهل الكتاب، يضيف معلومة غريبة جدا. هذه معلومة ترجع على القرآن، ربانية القرآن محل محاسبة دقيقة جدا، لأنها تذكر مسألة مخالفة لما عند أهل الكتاب. لماذا يقدمها؟ لو حسبناها بمنطق البراغماتي الذي نفكر به نحن اليوم، أو لو أن محمد صلى الله عليه وسلم كان رجلا يدعي حاشاه النبوة زورا، سيكون يعني هذا الموقف مشكل. لماذا نذكر الآن بعد فك الخط الهيروغليفي؟ اكتشفنا واتفق جميع النقاد والعلماء، جميع الأركيولوجيين، جميع الذين يدرسون الحضارة المصرية القديمة، أن الفراعنة كانوا يدعون الألوهية. إذن القرآن
أضاف معلومة ربما تشكك في صدقه، وهذه المعلومة ليست في الكتاب المقدس، فجاء القرآن فقدم هذه المعلومة. ثم مؤخرا منذ فترة يعني قرنين أو شيء اكتشفنا أن هذه المعلومة دقيقة جدا. الأمر الثاني أن القرآن يذكر آية حيرت المسلمين على مدى قرون. القرآن يقول: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. كيف يقول القرآن يذرك يتركك وآلهتك والقرآن ينقل عن فرعون أنه يقول أنا ربكم الأعلى؟ كيف نفهم هذا الأمر؟ فرعون هو رب الأعلى ومع ذلك له آلهة. طبعا هذه الآية حيرت مفسرين كثيرا. وبعد فك الخط الهيروغليفي ومعرفتنا بالحضارة المصرية القديمة اكتشفنا أن الآلهة لا تكون آلهة في عصر الفراعنة حتى يختارها الفرعون. فالفرعون هذا الفرعون هو الذي يختار الآلهة، وقد يأتي فرعون فيغير الآلهة، يضع هذا ويحذف هذا ويرفع هذا ويسقط هذا. وكان الآثار المصرية القديمة تدل على أنه هذا الفرعون يقدم تقدمة إلى الآلهة، فإذا ردت الآلهة له تقدمة من نفس النوع تبقى آلهة، إذا لم تقدم له هذه التقدمة يعني سقطت من مرتبة الألوهية. ولذلك يعني كما يقول كينيث كيتشن أحد أكبر علماء المصريات اليوم يتحدث عن بداية الآلهة في عصر رمسيس الثاني، والراجح أن فرعون موسى عليه السلام، فرعون الذي كان في زمن موسى عليه السلام هو رمسيس الثاني، كان يقال لها رع الذي لرمسيس، ابتاح لرمسيس. كانت هذه الآلهة تنسب إلى فرعون، فهي آلهة فرعون، هو الذي وضعها في مصاف الآلهة. ففرعون هو الرب الأعلى لأنه يسير كل شيء، وهو أيضا له آلهة لأنه يختارها، وهو إنسان متأله. هذه التفاصيل الدقيقة جدا الواردة في القرآن لم ترد في الكتاب المقدس، فهي دقيقة علمية لم تكن معلومة زمن البعثة النبوية، وكانت إضافتها إلى القصة في القرآن مشكلة جدا في عصر النبوة، لأنها لا تدل على النبوة في ذاك العصر، لأن دليل النبوة في ذاك العصر في هذه المسائل التاريخية كان مطابقة أهل الكتاب لا مخالفتهم. فنكتشف نحن بعد قرون طويلة جدا دقة هذه المعلومات التاريخية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا تنسوا أن تقرأوا هذا الكتاب براهين النبوة، وهو متاح للتنزيل على الشبكة، إما أن تكتب سامي عامري براهين النبوة، أو أن تبحث في موقع مبادرة البحث العلمي لمقارنة الأديان في باب الكتب، وإمكانك أن تنزله مجانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.